الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلاة القائمة من الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة.